يبا صلي زمان مالي نايك بنات الشام، اختك يا عراب السوري كلش من العار تنهان. هنيك اختك واكل على طيز اختك الرمان، اضرب كس اختك بالمنام، احكم على طيز اختك بالاعدام، وانا عمك الكبير حفيد صدام. اشمط لك زبي حتى بنات الشام اخو القحبه. تعالوا لك ابن القحبه فرخ الحدث عراب السوري، راح ادفع بكس اختك البوري، واختك تقول لي شوي شوي على زنبوره، كسر حمونه طق له التنوره بن بلات ام العيوره. يلا راح انيك اختك اليوم واني حفيد، اشمط طيز اختك للوريد، انيك اختك يوم العيد، اضرب كس اختك التجديد، انيك اختك وبلع القضيب. يابا انيك اختك وكلش خواتك من العير تقول اه يا عجيب. لا تقول لي اني من التجار، اشمط طيز اختك بالبار، العب على طيز اختك خمار، انيك اختك اني والجار، اضرب كس اختك بعاره المقدار، اركب كس اختك عدك مدري على الطيار. يا بن قحبه يلا راح انيك اختك حتى بزب عمك توماس السور، هسلخ بطيز اختك بنط جسر الشغور، اركب كس اختك على ام فور، خواتك تاخذ العار والدور، وتقول لي اه يا رشاش كلش من زبك، اختك تقول لي مبصور، اضرب كس اختك الحصون. ها ابن القحبه. يلا تعال ابن الشاميه، راح نسلق قحبات الشام يا عراب السور، كلش خواتك المنيه، هنيك اختك واكل على طيز اختك المديه، اضرب كس اختك المقليه، هنيك اختك القحبه السوريه. ها.